حن شلايل هو عجال ما ناشب والجذور اسمنا يكسر. مرحبا ملايين، ارحب ثم ارحب ثم ارحب. والله يبيض وجهك يا معشي الجيش ومن يسمع، كله من بركات الله ثم بركاتك جمعها الرفعة اللي تشوف. وانت يا معشي الجيش تدعم من بعدك، لا اقولها مجاملة ولا كان عشان اعلام. انت اللي تكرم الضيف طول العمر من علم طيب ومحبه، لا تبي تصنع الكرم ولا انت تبغى من الرجال شيء، لان تكرمهم. تكرم طول العمر الرجال على اختلاف مستوياتهم، رجل الاعمال وغير رجل الاعمال والبسيط، وهذا هو الكرم اللي في محله. فنقول الله يبيض وجهك. تعشينا عندك ذاك الليل واكرمتنا كرامة تطلق وجهك وشرطت علينا وانت حانا كيف تحن رجال ولا تحن نفسك، وهذا من طيب راسك. نقول مرحبا والله وسهلا باسمي وباسم اخواني وعماني وحبايبنا الموجودين هنا، نقول مرحبا ملايين. طول عمرك، والله انك وافي، والله انك وافي، ومسمينك قبلي ساهر المراجل على خط الجنوب، وبيض الله وجهك على ما قال. والله اني مستحال عن الناس كلهم، لكن انت ما منك فكر، والله ان اسمك ساهر مراجل ولا منك فكر. جعل عمرك طويل ويستر خيرك ويبارك. من اليوم هم الشيء اللي محطوط اليوم هنا على السفرة، انت اللي مثلي، ما نجي الا من بعدك نقول كلها طيب. الله يبقيك يطول عمرك. مرحبا والله ومسهلا. الله يبقيك يطول عمرك. اخونا وضيفنا وخلف العصيمي واللي معه. السلام عليكم. جابه عندك عطاء. مرحبا ابو مسعد، اخوكم قيد، هلا وغلا. سبق ذا ولا حنا انا ناوي ما يسبقني احد. الله يطول عمرك. بالنسبة لنا والله والله نقابل، والله بكره حضرنا شبابكم. والله اللي تستاهل، والله بكره عند خالد مناسبة معك وجدع عقب الربع. اي والله لا الربع، لا محمد الحميدي والربع. والله تبيعك والله تبيعتها انا والزملاء ما هم مخلين. والله ايش درى؟ لنا حقكم فيه. انا جاي من الجنوب واللي هذا كلنا متسبعين الزملاء، لنا اكثر من 30 والله سنة. راني بطلق من ريقي لكن الله يطول عمرك. رجاجيل وانشد حره نجهره بين الرجاجيل وانشد حره حشال اليهود عن شلبنا سوى الجذور اسمنا يكسر عدانا كسر عود شره للرفيق اصفى من الموارق من الزهور للعود وعوق يعوقه ويلعن كوثره للعود وعوق يعوقه ويلعن كوثره حافل عبد المحسن يشع نور فوق نور قادر كشاب الامداح فارس منبره ربعه نادى القوي في الولا حول قصور من ابو عشر خلوه تحت السيطرة ابو ظافر محزم للقبيلة ما يبور نذكره نذكره للفعول ونشكره في المحافل يعتبر صوتنا طلب الجهور لا غرابه لا ونسوي من اجل جمهره كلنا الاخوان نوره طويلين الشبور من يعاديهم نعاديه ونجيب اخباره من يعاديهم نعاديه ونجيب اخباره لو حداني وقت يوناشني بعض الامور ابدا من راحة البال مثل الشعره هنا يشغلني الا بذكرى في السحور والشهادة عادني بين النزع والغره اشهد ان الكبر والنرجسيه والغرور تلخص اللي يقطع الروس بطنه وظهره والوفا ومجارق الطيب ودخل السرور ما بخير ما يمره من الله اعثره لا تغطى الجهل والورى حب الظهور اغبط العقل لو منزله ظل اشترى اغبط العقل لو منزله ظل اشترى هاجس بعض الليالي مثل رجل المرور لا شوه القض وده يخلص دفتره في بعض الاحيان شيخ على ربع صبور يلوحد ما داعي سره على ولد المرة ادخله لاهل المدايح ولا نيب معذور وانقصر من دون رابع لاجل وش الخرا ريسوا معوال مفلح لهم همه ودور في ضمير الجنان سهيل وهدير وزنجره ربع ينصار العقيدة على مر العصور ما تعداهم من. رمزك المفخر مفخرة. الفهر كعامة عايل شرها الجسور، في نهر عجها ملح ودم طرى. عقيد ما يدور من العراف شور، لا جهره بين الرجاجيل وانشد حره، لا جهره بين الرجاجيل وانشد حره. حسين يرهود عن سلمان سوى الجذور، اسمنا يكسر عدانا كسر عود عشرة. الرفيق اصفى من الموارق بمنع الشهور، للعدو عوق يعوقه ويلعن كوثره، للعدو عوق يعوقه ويلعن كوثره. حافل عبد المحسن يشع نور فوق نور، من قادر كشاف الامداح فارس منظره. ربعها لا دان قويف ولا حوله قصور، كم نمر عشر خلوه تحت السيطرة. ابو ظافر محزم للقبيلة ما يبور، نذكره نذكره للفعول ونشكره. في المحافل يعتبر صوتنا طلب الجهور، لا غرابه لا ونسوي من اجل جمهره.